هكا كيف ما كتشوفوا الحبكة، الرنده ديال ضريس بالحبكه غنخدموه في جنب الرنده بحال الضرس العادي كيف ما كنخدموا. هذا شكل مختلف، ماشي شكل مختلف، هو عادي ولكن نقدروا نديروه حنا في جنب الرنده مختلف، ماشي بحال العادي. ساهل كيف ما كتشوفوا، كنمشيو بالحرير وكنرجعوا كنعاودوا نشدوا هذوك الخويطات بجوج صافي، وكنبداو نحبكوا. العدد ديال الحبيك كيكون بحال بحال قد قد باش كيجيونا نفس العبار دريس ديالنا. ديما كنتنيو بحال هكا باش كتجينا مزيان وكنتحكموا، ما كنبقاوش مبرزطين مع الثوب، نقدروا نتوشيوه بالبره يتشنتف. من الاحسن نتنيو ونخدموا بحال هكا صافي. كنعمروا على الدريس ديالنا، خاصو يجي واقف وشاد راسو باش يبقى شاد مزيان ملي نساليو الخدمة ديالنا. كيف ما كتشوفوا بحال هكا ساهل. هادي هو الحبكة ديالنا. شفتوا كيفاش كتجي مجموعة ملي كتكون مخدومة كاملة، يجي شكل خفيف، موديل خفيف للرانده، تقدري تخدميه لجلابه الشتا.